السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين صلى الله عليه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بألف خير. النهاردة اليوم ال11 قدام الفراخ، احنا لسه طالعين اهو، يا دوب نضفنا بس الأرض كده زي ما انتم شايفين اهو. ده التنظيف اللي احنا مطلعينه، دي اللي انا بكنس بيها بغرب بيها الأرض. طبعا هلم التنظيف ده كله دلوقتي، وجايبين النهارده خلطة كويسة جدا لفتح الشهية ورفع المناعة. بتزود سحب العلف عند الفراخ، فطبعا بالتالي هتزود التحويل. حاجة موجودة عندنا كلنا في كل بيوتنا، ولو حتى هنشتري منها بجنيه او ب2 جنيه، يعني حاجات مش غالية خالص. بتوفر معانا في التكاليف وبتريحنا من شراء الأدوية، بتريحنا من ان الفرخ يتعب ونبتدي نعالج. وطبعا احنا عارفين الأدوية البيطرية معظمها مضروب، فما بتجيبش نتيجة. فاحنا زي ما قلنا الوقاية خير من العلاج، بنحصن الفراخ ونعلي المناعة طول ما احنا شغالين معاهم بالأعشاب الطبيعية عشان الفرخ يطلع مناعته كويسة ان شاء الله، يبقى مقاوم لأي حاجة في الجو، أي مرض، أي فيروس. شوفوا الخلطة بتاعتنا النهاردة. أتمنى من الناس اللي أول مرة تشوفني يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ويا ريت يا جماعة بالله عليكم ما تنسوش اللايك، لأنه بيفرق جدا في القناة. يعني أنا والله فعلا بحاول على قد ما أقدر إن أنا ما اعملش اي حاجه اللي قدام الكاميرا عشان الكل يستفاد. معايا ناس كتيره اول مره تربي، فعلا ببقى عايزه افيدهم على قد ما اقدر. ببقى نفسي ينجحوا عشان يبقوا فرحانين من جواهم ويحسوا ان هم عملوا حاجه، سواء هيكملوا بيها مشروع او هيخلوها لبيتهم. طبعا حكايه ان انت نجحتي في حاجه دي بتبقى حلوه جدا، بتخلي نفسيتك كويسه. والله ربنا عالم، انا اي حاجه ببقى عايزه اعملها قدامكم عشان مفيش اي حد يفشل، او اي حد الحكايه تخسر معاه فيندم او يتضايق. حتى لما حد بيبعت لي سؤال فعلا على الفيس، والله لو واحده عندها فرخه تعبانه ببقى نفسي انا اروح اراعيها لها عشان تبقى فرحانه كده بالحاجه ان هي كبرت وان هي نجحت في تربيه الفراخ كده يعني. فارجوكوا يعني ما تستخسروش فيا اللايك. واللي ما اشتركش يا ريت يشترك ويفعل الجرس. دلوقتي انا هلم التنظيف ده، وبعدين ننضف طبعا السقايات زي ما انتم شايفين كده. السقايات عايزه تتغسل، السقايات تقريبا معظمها فاضي، فهنغسل دول وننضف الحاجات دي كلها ونزود الخلطة بتاعتنا قدامكم عشان نشوف هنستمر ازاي وهنعمل ايه للفراخ. العلف بتاعنا دلوقتي اهو، هنحط طبعا الخلطة بتاعتنا عليه. الطبق ده صغير فانا هعمل على مرتين، بس هوريكم انا هعمل ازاي وبعدين اكمل انا عشان ما اطولش عليكم. طبعا الفراخ ابتدت تكبر، احنا النهارده عمرنا 11 يوم. الفراخ ابتدت تكبر، فابتدى ان الفرخ يحتاج كمية علف اكتر من الاول. طبعا انا هزود لهم علافات من الاحجام الكبيرة دي، عشان بقى العلافات الصغيرة دي ما عادتش نافعة، بطلع الاقيهم فعلا مخلصين كل العلف اللي قدامهم. فما بضطر ان انا كل شويه اطلع، يعني بدل ما كنت بطلع 3 مرات في اليوم بطلع 4 5 مرات، لان بيخلصوا اول باول. فانا هزود لهم، احط العلافات الكبيره بقى عشان ابقى مطمنه ان الاكل هيكفيهم لحد الصبح، لان طبعا فتره الليل بتبقى طويله على الفراخ. اكون مزوده لهم علف وميه عشان ما اقلقش ان هم يكون الاكل خلص. فهعمل الخلطة دي على مرتين، هعمل قدامكم مرة واصور انا بقى المرة دي، والمرة التانية هعملها انا ورا الكاميرا عشان ما اطولش. خلطة النهاردة طبعا الناس اللي عمالة تقولي ده مكلفة ومش مكلفة، الحاجات دي مش مكلفة خالص. احنا من اول الدورة جايبين ب2 جنيه حلبة حصى. اولا ده توم بودرة 2 جرام، وبصل بودرة. احنا عارفين بقى التوم والبصل في رفع المناعة ممتاز جدا جدا. احنا قلنا الوقاية خير من العلاج، بدل ما استنى ان الفرخ عشان مناعته ضعيفة ابتدى ان هو يتعب او يبرد من اقل شوية هواء او اي فيروس في الهواء يتعبه، احنا بنقوي مناعة الطير بالاعشاب دي. الاعشاب مش مكلفة زي ما قلنا، احنا جبنا في اول الدورة خالص ب2 جنيه حلبة، وب5 جنيه عسل، ب2 جنيه قرفة، ب2 جنيه خميرة، وادي الحلبة 2 جرام اهو. الحاجات اللي جبناها دي كلها ما كملتش 10 جنيه، فبتقعد معانا الدورة كلها، مش هتكلفي 10 جنيه. طبعا لو كلفتي ال10 جنيه دي في الأدوية بصراحة ربنا كده بتكلفي أدوية على قد ما بتكلفي، والفراخ ما بتخفش وبيحصل عندك نافق كتير. فالحاجات دي بتقوي مناعة الفراخ، وإن شاء الله بتعدي الدورة كويسة جدا. لو لا قدر الله في نافق بيبقى نافق الطبيعي خالص، ما يعني الوارد، مش بيبقى النافق الأوفر بقى اللي هو الفراخ مش عارفة ربعها مات والفراخ نصها سردة والفراخ مش عارف ايه. لا، الأعشاب كويسة جدا في الوقاية.
احنا دلوقتي حطينا اهو، دي اول مرة هقلب وهملى العلافات وبعدين اكمل تاني وارجع لكم. معلش اسفه نسيت اقول الكركم، احنا زودنا كمان 2 جرام كركم عشان ما بقاش حرام عليا حطيت حاجه وانتم ما شفتوهاش. انا حطيت 2 جرام حلبه، 2 جرام كركم الحلبه مطحونه، 2 جرام بصل بودره، 2 جرام توم بودره، بس ما حطيناش حاجه تانية. مليت علفتين اهو ولسه هامله التالتة، فهرجع لكم بعد ما اخلص، بس انا قلت افكركم بالكركم عشان ما بقاش عملت حاجه انتم ما شفتوهاش. عملنا الاكل، ملنا العلافات، الفراخ ابتدت تسحب اهو. هنيجي بقى للميه ونشوف هنحط في الميه ايه. طبعا غسلنا السقايات، دلوقتي هنحط في الميه دي عسل، معلقه كبيره عسل، تمام، معلقه كبيره عسل على السقايه اللتر. ممكن نحط يعني 4 سنتي 3 سنتي على السقايه ال2 لتر، ونقلب العسل ونحطه. محطناش عليه خميره، الخميره هنحطها كمان يومين بعد بعد ال15 يوم هنكمل بيها بقى. احنا حطيناها مره في الاول، هنحطها بقى من بعد ال15 يوم في الميه وفي العلف. العلف ده غسيل كلوي كويس جدا، احنا محتاجين في العمر ال10 9 و10 و11 غسيل كلوي للفراخ. وطبعا الناس اللي بتحصن هتحصن جمبورو وهتحصن كوكسيديا وكوليستريديا في العمر ال14. احنا مش هنحصن زي ما احنا ماشيين مع بعض اهو، هنمشي بالاعشاب والخلطات زي الدوره اللي فاتت واللي قبلها. فالناس اللي بتحصن هتحصن زي ما هي واللي ماشي معايا بالخلطات هنكمل مع بعض زي ما احنا تمام. هنملى السقايات كلها ميه بعسل، وتبقى كده احنا خلصنا خلطات النهارده. العلف عليه الحلبه والكركم والبصل والثوم البودره، كل ده 2 جرام، والعسل على الميه 2 سنتي على السقايه اللتر، او 4 سنتي على السقايه 2 لتر. وطبعا ننضف يوميا، مش عايزه اوصي على النظافه، النظافه اهم شيء بالنسبه للفراخ البيضه، نظافه وتهويه، دول اهم شيء هيخلوا معاكي الفرخ ان شاء الله زي الفل. الناس اللي لسه بادئه يعني مش عايزه اوصيكم ما تسيبوش المكان خالص، يعني ما تقولوش ده هو كده خلاص يعني يستحمل النهارده كمان، لا، نضفوا اول باول. لو الفرشه مبلوله او الفرشه مرطبه حاولوا تحافظوا من الحته دي، لان طبعا الرطوبه دي ممكن تتعب الفراخ وتعمل لهم اسهالات بجميع الالوان، وممكن تتعب التنفس وتتعب عينيهم، وكمان تعمل استسقاء. لو الحراره عاليه مع رطوبه تعمل لا قدر الله استسقاء وتتعب الفراخ جدا. احنا في غنى عن الكلام ده كله. تنظيف مش هياخد مننا حاجه، والفراخ هتفضل بصحتها. نوسع المكان، كل ما الفراخ تكبر نوسع المكان. انتوا شايفين الباب ده انا كنت بقفله لحد امبارح، كنت بقفله عشان الفراخ ما تبردش مني، لكن الفرخ انا حاسه دلوقتي ان احنا بالليل اهو، وحاسه ان الفرخ برضو منتشر في المكان عشان الحر، يعني بينقي المكان اللي جنب الحيطه وبينقي الباب ده عشان الهواء ولازق فيه، لان انا حاسه ان هو حر.